نخليهم في الزنقه، bien sûr. وما غنديهم. عندهم وقريتهم. لا، عندي شي وراق خاصني نصايبهم وشي خدمه، يعني داكشي. ما لقيت انت وقت خدمة وتا وقت القرايه، اش هاد الجهل هذا؟ الخدمة هي كلشي، راه هي باش كندبر على وليداتي. اويلي، انت الخدمة غادي تجيبي الدبلوم من المغرب، مهندسه؟ Bien sûr مهندسه، جيت ندير واحد ال formation خطيرة واعرة باش نمشي للمغرب، باش نمشي ليه ونخدم. اويلي، مخليه الدري بلا قرايه وهواده، بقيتي ديك اسبانيا سايبه. اصلا القراية ديال بناتي ماشي obligatoire، مازال ما كيقراوش، راه غير مدخلاهم دابا. شحال عندهم؟ بنتي الكبيرة يلاه غدير 6 سنين، donc تا دير 6 سنين عاد غتقدر. دابا هي يلاه في infantile، يعني يلاه كتقراي في الروض، فهمتي؟ مازال ما كتقراش في ال يعني الحضور ماشي اجباري. Voilà، الحضور ماشي اجباري. Si ابعدوا مني، راه هذيك كوكا طلعت لي انا في راسي، راه ديما كنقولها له، كنقول لها. ديال المغرب، فين مشيتي؟ الخميسات؟ قنيطره. اه قنيطره، انت اللي قلتي لي من الخميسات. وانا تزاديت في خميسات وكبرت في خميسات، ولكن دابا ساكنة في قنيطره. عندنا الدار في خميسات والدار في قنيطره. سيري ديري شي لقاء صحفي مع دوك الكلاب وشوف لنا ديك القضية واش حقيقية ولا. لا، ما جيتكش، عرفتي؟ قالت لك شي غير كذوب، قسما بالله. وراه عرفناه كذوب، راه غير قلت لك سيري ديري لهم. بغاو يشوهوا السمعه، ما عرفتش درت لهم خميسات. وهي الخميسات سمعتها زوينه، وكملوها دابا مسكينه ما قدات على عطا والله. اجي جينا نهضروا اي بلاصة فيها الشين والزين، ياك؟ اويلي، ما تجلسيش تدافعوا، باش حنا جايين هنا باش ندافعوا كل اسمع اسمع، والله العظيم الا غير كذوب داكشي، قسما بالله، قال لك. ما تدافع حتى واحد، كل زبيبه وفي ظهرها عود. خويا، راه بلادي هذيك، ندافع عليها bien sûr. ما تدافع على حتى واحد، دافع على راسك. واش انت كنتي تما؟ شفتي شي حاجه؟ دخلي سوق راسك. والو. دخلي سوق راسك، ما يمكنش تدافع على شي حاجة انت كاع ما حاضره عليها. واش انت هبيله؟ دايرة هذا غير السوشيال ميديا، هاد السوشيال ميديا بحال شي عافية كتشعليها وضروري تطفى. دابا تطفى، خليهم يهضروا. والله لا، هادشي راه مع الوقت كيطفى. Si عندك الصح. كبيدتي، كبيسو كبيسو، بركو في ال live. يونس، عاد حليتي؟ مرام شي ويلي. ساعة ما كان اقل من ساعه. ناري، ما جاناش كتا ال double، ما جاناش اصلا. الا جانا ال double غيطلبونا 60 ورده، بحال رانا في القبور، بقاو يلوحوا علينا الورد 60 منا. القبور ديال النصارى، ما القبور ديالكم فيهم الشريحه. ومالك، كي جاتك؟ قولي لي، كي دايرة قنيطره؟ كي داير الجو؟ واعر، ولكن في النهار سخونة وفي الليل باردة. مشيتي للبحر؟ عشان نمشي للبحر؟ عشان ندير في البحر؟ طلع عليها ويلي. جيتك يا بحر نشكي لك همي، ما عندي ما ندير. انا ضروري فين ما مشيت شي مدينة فيها البحر كنمشي نسلم على البحر، راه مهم، راه جزء من الطبيعه. الا مشيتي شي بلاصة فيها البحر، سيري غسلي رجليك ولا يديك في الماء ديالو. كيكون بارد، ندخل. يكون ماني انا قلت لك دوشي. راه كاين اللي كيعوم. وراه انا كون كنت حداه كون نعوم انا، والله حتى نعوم. سير روح داك البحر تما في لا اختي، فين حدايا شي بحر؟ فين حدايا؟ ما حداكش البحر؟ انت فين ساكن؟ حدايا النم، حدا باري كاين شي بحر؟ كاين البحر، مالك؟ غير الخرا، انت ما عارفه، جات لباري نهار واحد قالت لك البحر بعيد ساعتين. كاين واحد النافوره، والله الا دايرة بحال البحر عندكم. النافوره هذه موالفه كتحجوا في الجرده في خميسات قبل ما نمشي نعوم في النافوره. خميسات راه فيها الحج، انتم. ماشي قلت لك عوم، خشي غير رجلك. انا خشي رجل، خليني ساكت. لا لا. اش انا كنقول لك البحر وانت كتقحبني عليا. صافي، اسمح لي. كون درتي شي واحد الورق وجبتي باينة غادي دير الورق شي واحد هادي. واش انت صحاب لك سهلة تجيب الوراق لشي واحد، دير الوراق شي واحد؟ واش صحاب لك سهله؟ راه خاصك تكون خدام déjà عام ويكون عندك الدار ويكون عندك l'espace في الدار، راه داكشي صعيب بزاف، راه بحال يكون عندك الجنسيه. يونس عزيز عليه البحر، تنموت على البحر انا. انا يلا عندي 5 سنين في اسبانيا، يلا كملت 5 سنين. OK، قلت لكم اصدقائي تنموت على البحر حتى الطبيعه. كالي، لماذا لا تكبسون لي؟ لماذا؟ واش انا يهوديه؟ علاش ما كتكبسوش ليا؟ البحر عندي. اش ناقصني؟ اش ناقصني؟ بغيت نعرف اش ناقصني. فرحتي لي زكي، ما كتقولي حتى جملة مفيدة من الصباح. هضري مع قولي اش ناقصني، راه كنسولك. اه، كتقول اش ناقصك؟ ما ناقصك والو، راه جات وقتك، خديتي شوية تكمشي، واش تبقى يدي؟ ما خديت والو، انا يلا. يا بنتي، كنتي لي مشهورة في الطوبات وكنت معروفه، ياك؟ انت اللي قوستي على راسك، سر. قوست على راسي الصراحه، صافي غير سكت، بلا ما جبت داكشي عشان يقوسوا عليا، ما بقات جيتي ورده، سكت. انا هي الاسطورة الحقيقية والدعم. انا والو، انا ما كنسوى حتى بصله، بصله ما كنسواهاش. انا ما عمري سبع شفتو، ما عمري شفت السبع. زيدي جولة ودوري 100، شري لي شي حاجة من المغرب وصيفطها لي، شي قفطان ولا شي حاجه. ما تنساش، شنو بغيتي؟ قولي نجيب لك الدراعيه الفوقيه. Non، بغيت شي حاجة نشطح بها. ديال الموزون؟ بغيتي ديال الموزون؟ بغيت، non، attends. الزيف، الزيف ديال الموزون. تبقى تعكس به مرة مره. الزيف ديال الموزون، بغيت الزيف ديال الموزون وبغيت شي اكسسوار ديال سواسه. حنا ما عندناش السواسه، حنا شلوح. فهمتي؟ الشلوح ما ماشي هما كيتباعش السواسه. السوق، ما كيتباعش تمايا. انا سواسة هما مع ديك الجوبه البيضاء ديال سواسه، بيضاء طويله، لا بانت لك، عرفتي واحد الجوبه طويلة كتكون عندهم. فين كتكون؟ انا بغيت ما عندناش السواسه. بغيت حنا. اللبسه ديال الشلوح اللي كاين في اكادير، صيفط لي شي لبسه ديال الشلوح. اه، هذيك خصك، هذيك ديال السواسه في اكادير وداك ديالك والله الا بغيت نشطح بها. حليمة طواف، شكرا الزينه. تكبسوا ويلي. صافي، شري لي عالم التيك توك. شري لي ديك العكفه ديال الشلوح. والله تنشريها لك، اين لون بغيتي. شنو؟ تكتب لي في ال privé. شنو؟ الشربيل، بغيتي الشربيل؟ Non. Non. ولا شي ملحفه، ما عندكمش حتى الملحفه؟ الملحف ديال اش باش معروفة قنيطره؟ ما معروفة بوالو قنيطره. شي لبسه عندكم، شنو اللبسه اللي قنيطره ما معروفاش. اللي في اكادير وحده بغات تشري لي ديك اللبسه، ما نشكرها شاكرا، تلبست لي اللبسه ديال سواسه، واللي في الصحراء صيفط لي ملحفه، واللي في الشمال راه ما عنديش هذوك اللبسات، رديتهم لما اليوم، واللي في الشمال صيفط لي شاشيه وبنديل زوين. شكون عاوتاني؟ انا غادي نصيفط، انا غادي نصيفط لك هذاك العكسه، هذاك الزيف واعر، يجيك واعر. صافي. وغادي وبرنوس، دبر لي في شي برنوس. كيفاش؟ شنو هو البرنوس؟ داك السلهام اللي كيجي فوق اللبسه. شوفي لي بشحال داير صافي، شوفي لي بشحال داير. فين غنلقى عند هادوك اللي كيبيعوا هداك الشيء ديال الموزون. ما غتحركيش، غتبقاي في قنيطره. لا، غادي نمشي غدا، غنمشي الرباط، ونهار السبت غادا البوزنيقه كازا. هما في الجهة الاخرى. سيري ضربي دوره في افران على الزينات والثلج تما، سيري شوفي الثلج انت وولادك. ما جايش بزاف، انا جاية غير على قبل شي اشهارات ونرجع في حالي. 53 ورده. وها انت اشهارات ما كيعرفها حتى واحد، والاشهار حالتها انا ما عمر قالوا لي الاشهار. مالك انت ما قطع عيطوا لك تبرز. ما عيط حتى واحد. وائل، خاصنا 53 ورده. ودابا يبداو يعيطوا لك، خصك تجي المغرب ويعيطوا لك، يعطوك. عريس انا، نتوما كتبرزوا، انا نمشي ندير راسي عريس ونشوف شي عروسه. تجي معاك عروسه احسن من عريس. ياك عروسه متقوبه، انت اللي غادي تبرزي وانت والده ثلاثة د الاولاد، ماشي حالتك. ثلاثه، جوج. جوج، الثالث جاي في الطريق، راه قلتها لك. لا لا، سكتنا سكتنا سكتنا، الله يرحم لك الوالدين، سكتنا. ها من هنا الصيف. خريطي عاوتاني. مع من؟ مع من؟ مع من؟ مع الجنون. استوره استوره مستورة، اسطورة مستوره، راه هذه دايرة. والله قسم انا كون كان شي حاجة كون قلتها لك، ما كاين ما عرفت مع من، مع الجنون. OK، ما عرفت عندي شي عاشق جن، ما عرفت مو نقدر معايا، والله ما كرهت. وانت هنا شحال من واحد بغاك هنا؟ عاشق. ويلي ويلي، لا لا ماشي دابا. شوف انا باغا نزيد صراحه، ولكن ماشي دابا، خلينا نكبر. باغا تزيدي مع القبلة. شوف بنت الحرام مضيعة هاد الجوج في قرايتهم، غادي تدور بهم، بغات تزيد الثالثه، راه غير كنضحك عليك يا هيام ديال اسبانيا. لا خويا، ما حد باقا صغيره، خصني نزيد. اش غديري بهم؟ تفرتي على هذوك الجوج اللي عندك، بقى غير اللي غتزيدي الهبيله، بحال غيكون با يخدم عليهم، ما حد تباهم ما حداهم ربيهم. ماشي نخدم عليهم انا. ديال الصراحة هذيك سي طلبي هنا، هذه خدمة تفرتيه حتى هذه. ماشي مشكل، التيك توك تا هو وهانيه، pas grave. حالتك ويام ويلي، قال لك تزيد الدراري ومن نيتها تزيد. الله مالك. الله يلقيها لك، سحاب لي عندها العقل. ورده ما جاتنيش دابا. راه ما جاتش بالفلوس. انا ما عندي ما ندير بالدراري ونربيهم بوحدي، باش خصني راجل يربيهم معايا. باش اجي ملي بان لك. خليني نشرح لاصدقائي، باش منين يكبروا ما نتحملش مسؤولية بوحدي ونجلس نتعاير بهم. شتي تربيتك فاش ندير الدراري، ما نسمحش في دير مو، ربي معايا هاد القلاوي هذا، والله لا طلق دير مو، ربيهم معايا، ماشي تخليهم اليوم اللي تمشي انت وفاش يخرجوا عاوجين تجي ترمي عليا اللومه، والله لا سمحت فيك. تم تكرم، جلس دير امك ربيهم، نوريك انايا. والله الا داير معايا الدراري وغادي مخليهم ليا، باش في الاخر انا جلست انا نتعاير بهم، خرجوا عاوجين انا، خرجوا مقادين، خشي كرموستو يقول لك شكون كان كيصرف عليهم، حتى يخرجوا مقادين عاد يقول لك الا خرجوا عاوجين غانتي. دابا انت تزوج ولا ما تزوجش؟ الله ينجيني. ما عندك ما دير الزواج. مسؤولية واعره، واش انا صالح للزواج يا الهبيله؟ واش انت مريضه؟ ما عرفت كاين الشباب ولا الشابات، كل واحد يقتنع، يجلس يشوف راسو في المراية ويقول انا صالح ولا ما صالحش. مجرد جملة غادي تنفعك انت في حياتك وغتنفع وحدين اخرين، دوك الضحايا اللي غتجيب، سواء مراة ولا راجل. والله الا غتنفع الزواج. والله اويلي والد هبيله، واش راه حتى انت ما كنتيش نافعة ونفعتي راسك، حتى انت كنتي راه ما كانش خصك تتزوجي. انا راه تزوجت صغيرة، راه هذا هو المشكل. انت دابا normalement ما خصهم يكون عندك لا بنات لا والو، خصك تكون. لا ماشي درت، ما عرفتش مكتاب، ولكن مكتاب ما عندي. خطا، ما كاين لا مكتاب لا والو، خطا. ايه هو الزوج. حياتك ما عندك دعم، انت اللي تجيبي الدعم. يلا.